السلام عليكم ومرحبا بكم معي في فيديو جديد على قناه اناي تي في. اليوم غادي يكون واحد الفيديو اللي هو مغاير باغا نتشاطر معكم. تو سامبلومون انايا في الايطار ديال كنحضر واحد الوجبه غادا بها العراضه عائليه، واقترحت بانني الطبق اللي غادي نوجدو انا يكون هو الدجاج، وقلت علاش لما نتشاطرش معكم الطريقه ديالتي اللي هي بسيطه جدا جدا ونشاطرها معكم. علاش لا؟ من باب لو بارطاج، لانني دائما كنتقاسم معكم اشياء كثيره، وقلت علاش لا نشوفوا طريقتي لتحضير الدجاج في الفرن. دونك غادي نبداو بعدا كاين بالتتبيله ديال الدجاج. حنايا هنايا انا محتاجه جوج دجاجات حيت ما غاديش يكونوا بزاف الناس، دونك انا محتاجه جوجات. هما كتكون على حساب العدد ديال الاشخاص، تقدروا ديروا غير وحده. دونك هنايا مغسوله مزيان بالخل والملحه والحامض والسكينجبير بطبيعه الحال، منقيين مزيان وكل شيء. اللي غادي نحتاجو هنايا كتشوفوا هنايا عندي واحد الزلافه فيها توابل. اش فيها بالضبط؟ دونك هذه عندي زلافه هنايا. غادي نبداو بالعطريه هي الاولى. عندي التحميره، عندي الابزار، عندي الفلفل الحار، عندي هنايا مجفف، عندي الكركم، كاين هنايا سكينجبير غير من دغيا، وعندي هنايا الملح. هنا عندي البصل الاحمر كتشوفوا، عندي الثوم، عندي القزبر، وهنايا لتحت عندي 3 انواع من الفلفله. عندي الفلفله حمراء، فلفله خضراء، والفلفله صفراء. ها همايا هادو كلهم كنخلطوهم كاملين وهما اللي غادي يكونوا العناصر ديال التتبيله ديالتي. غادي نطحنو، غادي نزيد عليهم الحامض مصير، وانا كنزيد عليهم الكورنيشون. يعني هذا الكورنيشون كيكون اختياري، يعني ماشي بالضروره انكم ديروه، كتكون اختياري. هنايا غادي نزيد 2 الضمات ديال القزبر، ندير حتى هو غادي نزيدو. وهنا كيف قلت هذا كيبقى اختياري، هي كتجي واحد التتبيله كتجي رائعه. هذا الشيء كامل غادي نديروه تو سامبلومون، غادي نديروه بزيت الزيتون. زيت الزيتون علاش؟ لانه كيخلي لنا خاصه الصدر كيخليه لنا رطب وما كيبقاش شاد لنا بزاف هكاك وما كيجيناش قاصح. نقدروا نزيدوا هذوك الاعشاب المنسمه حتى همايا، نقدروا نزيدوهم وداكشي حتى همايا كيجيو فريمون جيدين جدا. دونك غادي نمشي نطحنهم ونرجع. هي هذيك صافي. وجدنا دابا لاصوص ديالتنا اللي فينا جمعنا جميع العناصر وطحناهم. هنايا ما نعاودش لكم على الريحه، يا سلام. هنايا الحشوه ديالتنا غادي ننتقلوا سريعا باش نشوفوا كيفاش وجدنا الحشوه ديالتنا. هنا غادي نوجد هذا لاصوص اللي غادي دير لي في الحشوه. دونك هنا كندير الزيت بالثوم، نشحر بالزيت بالثوم. كنسم انا دائما الزيت ديالي كنسمها بقطع ديال الثوم. دونك هنايا غادي نبداو في التتبيله ديال الدجاج ديالنا. كيف قلت لكم اليوم غادي يكون مغربي 100%، غادي نخدم لكم بيديه، ما دايرش لكم ليغو. دونك نهزو كيف الحادقات، كيف الشاطره. نبداو بطبيعه الحال من الداخل. نتبلوه مزيان. نحاولوا نحاولوا نمشيو لوان في هذا، في التتبيله ديالتنا، ندخلوها تحت الجلد، ندخلوها في كل شيء باش تجي لينا فريمون نكهه مزيان. شوف، نحاولوا نمسحوا كل شيء. وموا غادي نديروا لها اليوم كوماج.
ما تنساوش تخليو لي التعليق ديالكم وتقولوا لي كيف جاتكم الطباخه سناء. دائما كيف قلت من الداخل كترو سميتو لاصوص خاصه نمشيو بها لوان. ها هي كلها كيف كتشوفوا كلها غرقتها. غادي نزيدو اخرى. الحاجه اللي غادي نديرو هاد المرحله اللي انا كندير فيها هي يستحسن ان العمليه نديروها نهار قبل، يعني لافي الليله قبل، ماشي نهار قبل، الليله قبل. والغد ليه عاد نديرو الدجاج ديالنا نديروها ليله قبل باش هكا كيكون الدجاج ديالنا تشرب مزيان التوابل كاملين، وماشي على قبل باش انه يتشرب، انه كثر ما هو كيشرب كثر ما ان صدرو داكشي كيجي فتي، كيجي ما كيجيش قاصح بزاف وداكشي، وكيجي بنين بطبيعه الحال بنا ولا بد. دابا غادي ننتقلوا باش اننا نديروا الحشوه في الداخل. درت الزيت، درت البصله، درت الصدر لتحت وداكشي باش ان الصدر مع الزيت وداكشي غادي ندير لينا بانه يجي فتي. دابا غادي نغطي عليه مزيان وغادي نخليه حتى الغدا عاد غادي نطيبو. غادي نطيبو ما بين 50 حتى 60 دقيقه. غادي نشوفوا على حساب الدجاج ديال كل واحد. هذيك الساعه غادي نشوفوا ملي طاب، غادي نخرجوا، غادي ندهنوا ديك الساعه سواء بالزبده او بالسمن كيف هي العاده، او كاين اللي كيباغي يديروا بالموطارد. هو نقدروا نديروا، ولكن الحشو ما دارش فيها الموطارد، من الافضل نديروه بالسمن ولا هكا. ندخلوه تيتحمر وغادي تشوفوا كيفاش طريقه التقديم اللي غادي نديرها لكم. نتلاقاو من بعد حتى الغدا ان شاء الله ملي يطيبوا كلشي يوجد مع طريقه التقديم. هذا هو الطبق ديال التقديم ديالنا قبل ما حطيناه نحطوه فوق الطابلو. داكشي كيف كتشوفوا درنا السلطه اللي هي سلطه رويال فيها كلشي. انا ندورها لكم عن قرب. يعني كل واحد كيتفنن على حسب الذوق ديالو، كيتفنن هو كيفاش داير. ها هو الطبق ديالنا. كنديروا اطباق جانبيه. عندنا هنايا لاصوص لا فينيغريت اللي غادي نصرف لنا السلطه ديالنا، درناهم هنايا بطريقه حتى هي راقيه، دايرين في لي فيغين. هي باش كديروا قدام كل واحد. خبيزات حتى هنايا، هادو هما تقريبا نفس الخبيزات بحال اللي كنا درنا في واحد لا فيديو سابق. شا مامي، شا بيبي، شا بيبي.